دعاء اليوم السابع من رمضان. اللهم يا من خلق الأرض والسماوات العلى، يا رحمانا على العرش استوى، يا من له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما، يا من له الأسماء الحسنى. اللهم أعني فيه على صيامه وقيامه، وجنبني فيه من هفواته وآثامه، وارزقني فيه ذكرك بدوامه، بتوفيقك يا هادي المضلين.